tremors brought those bloody eggs out in the open. Yes, they're still here. Always. Always in my head. Hugo. Let him, Amicia. You are not in charge. I am the one in ها. charge. هي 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 هي. Obey me. You hear me? حاج انت معنا ولا معهم؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، احمد الزردين رجعت لكم فيديو جديد. فيديو اليوم راح نكمل لعبة A Plague Tale او قصة الطاعون. okay شباب، في الحلقة الماضية رجعنا على الجزيرة بعد ما تدمرت كلها تقريبا، ورجعنا لمكان الخريطة واكتشفنا مكان سري تحت الارض، هو مش مكان عادي، لقينا مدينة كاملة تحت الارض. بعد ما تعمقنا اكثر في هاي المدينة لقينا مكان اشبه بالسجن تحت هاي المدينة. بنوا الناس هذا السجن عشان يحبسوا فيه باسيليوس وقيدوه عشان كانوا مفكرين انه هو سبب الطاعون. للاسف هذا الطفل مات بأبشع طريقة. المهم طلعنا عشان نهرب من المدينة، بس خبرونا الحراس انه الام ولوكاس اجوا على الجزيرة عشاننا، وفعلا رحنا نقابلهم، بس للاسف كان كل هذا التخطيط من الكونت عشان يقتلنا وياخذوا هيوغو. كان بنوي يتبناه الكونتيسة لانهم مفكرينه انه هو طفل النار. المهم بعد ما الكونتيسة عملت عملتها، يعني الله يعطيها العافية، هيوغو انجن وطلع الفيران كمان مرة بس بأعداد مرعبة، قتل الكونتيسة بس الكونت قدر يهرب. okay هذا بعد ما وقع، دقيقة عشان تسمعون مزبوط. okay هذا بعد ما وقعوا تحت الارض. اوه مسكين. Please, Hugo. Say something. والله مسكين اللي شافه مش قليل. Look at me. Please. I need you. Amicia, we can't stay here. بيطلع الناس المرمية. We need to leave. لا تقول لي بلومها عشان امه ماتت. Answer me. Amicia, we need to leave. To go where? The harbor. We're leaving this place. I want rest. لوكاس الرهيب هذا دائما بيساعدنا. You can rest when you're safe. We will never be, Lucas. Never. اه والله. There can be no peace for us. Look at him. I'll lead the way. Don't think. Just follow me. والله انه كفو لوكاس هذا. For the both of you. I'll carry you if I must. أوه. والله انه رهيب. Taking you out of here. okay. Take a deep breath and stand up. You did it. Come on, Hugo. Good. I'm taking you out of here. ليش هيك بيمشي زي الآلة هيوغو؟ ايش فيه؟ okay احنا كيف لما وقعنا ما وقعوا معنا الفيران؟ مش عارف وين اختفوا الفيران. هسا هذاك الكونت هذا متحلف لنا، انا نفسي اواجهه مرة ثانية، راح اقتله. اوه Is it the arm? ايدها هسه موجوعة. Shoulder. هي مكسورة ولا Fix it. كيف؟ Do it. شو do it؟ Don't move. It's gonna hurt. ها؟ ايش؟ يا اخوان هيوغو والله شكله بلومها، والله حاسس انه بلومها على موت They were امها. right. مش عارف هيك مش طايقها حاسه. Come on. يا رب ما يلومها. طيب هيك ايش سوى يعني؟ كسرها بزيادة ولا ايش؟ Hugo. Let's go. Okay كئيبة هاي الحلقة راح تكون. Breathe. ما من هون هاي الدنيا كلها متدمرة، بس في loot لازم ناخذه. مش عارف شو خلصت loot ي انا المرة الماضية، ما استخدمتش اشي بتذكر. من هون مسكر. okay نطور اشي، نشوف اذا في اشي بتطور. Anything will help. فيش اشي، okay خلص. There has to be a way out. ايش في؟ طيب والله الدنيا كلها متدمرة، القصر كله تدمر. Look, up there, an opening. It's our way out. How do we? هون The upper floor. There may be things up there we can use. I'll look. في شيء هون. Stay with him. Amicia, you're still hurt. Try to bring him okay. back. However you can. كيف ندخل جوا طيب؟ Fine. But don't go too far. من هون. Well, Hugo, I think you can hear me. Blocked. I'm Can't sorry. move this thing I from need here. to know if you're all right. Skin's pale. كيف بدي But ازيح هاي؟ Nicola's marked though. طيب تمام، ندز هاي. Come on. لا نرجعها مش ندزها. مسكرة من قدام. ايوه خلينا نفتح طريق. ايوه تمام. Hold on. بدنا هاي صح؟ You have to hold on. في ايش وراها؟ اوه في حفرة. ايش هذا؟ مش من هون احنا لازم نيجي. ليش دخلوني هون؟ في اشي. What a mess. I can't. شو كانت؟ ايش مالك؟ اوه لا يا جماعة. Please. Please. How am I going to do this? Okay بقول لكم هاي الحلقة راح تكون كئيبة. Please. I can't. Help me. شو شعره رجع؟ Lord. يلا يلا you can you can. Stop. ايوه ايوه قومي. Stand up. Stand up and أيوة. go. يلا فوضى. A pole with a rope. Hugo, if you can hear my voice, move one of your fingers. هو سامعك بس بدوش يحكي. خلاص كده تحسنت ايدها. Okay اوه فتح لنا الباب، nice. دقيقة في loot. Yes. والله معي كل شيء، انا بقول بكفي loot ولا هي بتاخذ. Yes, I'm good, I'm good. يلا. His mind is extinguished. I think it's not just the shock. It's the macula. So he's not coming back. Not yet. Let's use this thing. What? Come on, Hugo. تعال هيوغو. لا ليش تحطه؟ علقت في الحيط يا حبيبي. It's stuck. It's too high. والعمل Out of the way, Lucas. لقى إشي شكله. ايش لقى؟ Amicia, let's push and see what's behind. Okay. لا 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 لا، يا الله ايش في؟ وين احنا؟ شو هذا عالم الفيران يا اخوان؟ They extinguished the flames. We saw those things inside the carrier's tomb. Okay. It will kill the sun. What? اح. Sun killer. The مين light مين devourer. قتل الشمس؟ It's the nebula the old texts talk about. It's real. I'm home. No. No. What? This isn't home. Hugo, look at me. It's not him, Amicia. It's the macula talking. هي trying to fill ال macula. the void left by your mother's death. اوه. I should have saved her. ال macula بتتحكم فيه يا اخوان، المرض هذا. We can still finish this. You hear me, Hugo? We can find that bastard count and kill him. No, enough. Amicia, we need to leave لازم this لازم damn نطلع من world هاي and take him away from here. هاي الجزيرة لازم نطلع منها. He's drowning. Amicia, focus. You need to push back. والله رهيب لوكاس يا جماعة. Float. He needs you. All right. All right. okay، على قد اللي عملنا بلوكاس لسه في خير والله. لسه كيف بدنا نمر من هون؟ أحح. okay هات هاي. هي Stay very close. The nebula's all around us. Mind your torch. شو السديم هذا؟ Yes. هو هذا يمكن Watch out! ها؟ What is? الله يقرفك. That's what I was talking about. Stay away from those fumes. Okay، ليش لازم نقرب عليه الدخان؟ Stay cautious. There's more. I see them. Careful. This is worse than anything. لا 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 لا. If those were here, كلنا So هوا. what? Move. I think he's doing it. من هون طريق ولا في طريق ثانية؟ I felt his body spasm right before it all burst. معقول هي اللي بطلعهم؟ His bond with Immacula is getting stronger. طلعوا I know العظام يا you're still جماعة. there, Hugo. Please hold. والله هيوغو مسكين، هذا من كثر ما تحكم من الفيران الماكيولا سيطرت عليه، صارت هي تتحكم بجسمه هسه. آخ. يلا قربنا قربنا يا اخوان قربنا. آخ. يا الله، مناظر مؤذية للعين. طلعوا والله العظام دعس على عظام تمشي. يا عفو الله. We need to be من more هون ولا من careful. هون؟ والله ما أنا عارف، نمشي على البركة. Lucas, شو there's الخيوط اللي نازلة هاي طيب؟ something ahead. I see it. What the لا. hell? هاي ايش هاي؟ اوه. Cannot be. How many are there inside? هاي بيوضهم يعني ولا مش عارف البيض. I'm here. لا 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 لا، ايش لا I'm here. Let's go, Lucas. Now. كلنا هوا كلنا هوا. Come, Hugo. No! I'm لا. scared. There is nothing here for you. This is home. This is. Stop! You're coming with me, whether you want to or not. You hear me? He's coming with me! لا لا، هيو هيو You made it so هيو. easy. They're coming. Run! طب النار. Stay close يا to the حبيبي. wall. أح. Quick, they'll هون راح يصير ضربات بالهبل هسه من عدد الفيران. لا لا، بكره هاي الفشل. اوه ساعدني. بكره هاي الشاشة هيك، مش شايف ايش اكون اهرب. يا الله. Down, go down! Okay okay. Oh, this is okay so okay. bad. لا. There's sunlight at the back! Run to أخوان، عشان هيك اللعبة هاي، يا الله، عشان هيك اللعبة هاي بس للجيل الجديد. Damn you all! We're getting out of يا here! الله. You won't take him! Do you hear? It's over! هاي راح توقع الشجرة اللي فوق صح؟ Okay. Breathe. Breathe. طيب وين راح هيوغو؟ وين راح؟ وين راح؟ Okay. See? There's still light. طيب انا بحكي خلينا نطلع على المرفأ نهرب نخلص. Yes. That's our blood. Okay. That's you. في شي تغير؟ Okay والله شكل في اشي تغير. يلا يا هيجو. We're not done yet. We should go. Yes, I'm ready. We still have to reach the harbor. يلا جو. عبور رش الفيران خلصناها، وهسه الوصول إلى السطح. عاد من أحلى جزيرة دخلناها باللعبة ل قلبة شو. طلعوا كيف. Wait. طلعوا قدامنا كيف. Village. There's something wrong with the sea. ايش في؟ Gone. It's me. What? No. I did this. The rats did. I did. I did it. No. The Count and Countess did. Let's go. Let's just go. يلا. Goodness. The tremors brought those bloody eggs out in the open. Yes, they're still here. Always. Always in my head. Hugo. Let him, Amicia. You are not in charge. I am the one in charge. Hey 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 hey. Obey me. You hear me? حاج انت معنا ولا معهم؟ Obey me. All right. ها؟ I think they heard you. I've never seen you do that. يا اخوان فتح لنا الطريق. Hurt. لا معنا جد. I'm sorry. ديم والله صار يتحكم جد هيك بقوة، صار يتحكم فيهم. ما بقدر اوقع عليه. Get behind. Sure. ايوه ايوه ابلع. طيب احنا هيك مش بنأمن صح؟ ايوه بدنا نرجع الحجر. Was that? ابلع انت، بكرهك بكره تبع الاسهم هذا. Okay. That gate up there. I think it's the village entrance. وين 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 What's gate؟ left of it? This, maybe. هون اتوقع. انا بحكي خلينا نقتلهم والله. Okay كيف بدنا نحرقه؟ قلنا احنا. I'll tear you apart. ايوه ابلع. تاني وين؟ لا هاي لا. Let us go. تحرقوه. Okay nice nice. He's really dead. ايش معنى هذا بنحرقش يعني؟ هيك بنحرق. هسا لازم نجيب هاي العرباية نحطها هناك عشان نطلع عليها صح؟ بس اخلص منهم كلهم انا عشان ما حدش It came from that way. شافني. Killed. I'll find who did this. Okay يلا. اوه هاي مربوطة. All right. It's هي لحالها صارت تنزل. Okay nice. طيب يلا تمام. Let's go quick. اطلع بسرعة قبل ما يطلع الفران. Climb up. All right. Okay. We're in. Okay وصلنا بأمان. نعم تمام. There's a boat over there. Yes. Okay Please be alive. هذا قارب صوفيا صح؟ Can't believe our countess is dead. I heard the count is Yeah. so devastated he won't even be there for the hanging. They built a gallows on the harbour square for Arno. They're hanging the walls. Damn them. I wanted to see that. Yes, me too. He's not dead. He needs us. مين هو؟ We don't have time. We must go. Really? Even after what he's done? بده يساعد الكونت ولا أنا غلطان؟ We need to reach that harbor anyway. We get Arno on the way and we get out of here. ارنو، ارنو، okay. Mind the drop. Yes. okay بدنا ننقذ ارنو. يا الهي. Here it goes. لا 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 لا. اخ. دمار بهاي اللعبة حلوة. شوف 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 هاي الحركة يا اخوان. طلعوا. صحة وعافية، صحتين وهنا. بسرعة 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 بسرعة. ايوه. Quiet. حاسس انه هيوغو اللي راح يتدخل، مش احنا راح نقتلهم. That's close. It's crowded. Yes, get ready. There are jars of tar right next to them. Now, Amicia, do something. Leave it طيب to طيب me. طيب طيب. okay في واحد هناك، هذاك ما ماتش. Finish me. Shut up! We're taking you out of here! لا انت لا. مين soldier هذا؟ Soldier. Stick with me! Trust her, Hugo. okay معي معي سهم. هذا بموت بالسهم، بموتش هذا بالسهم، بموت بهاي، بموت بهاي بسرعة. مش بهاي. ادفع. I have a few extinguishers. okay okay okay. هذا ما يجيش. هذا اعطيني السهم. موت انت. يا ما ماتش هذا. كيف بدي اقتله هذا يا اخوان؟ خليه يقرب. She died because she didn't want to see the truth, just like the rest of you! هذا لازم اشيل له اللبس هاي صح؟ بسرعة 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 قبل ما فيش اشي. هي وكيف بدي اقتله هذا؟ هاي والله كفى عليك. لا لو اعطيت له هاي. تعال تعال هون انت. يلا ايوه بسرعة بسرعة بسرعة. ابلع. بدي احاول احرقه. عن جربت يعني احرقه، ما بيجيش عليه الحرق. طلعه دقيقة. مات؟ إذا موت. كيف بدنا نحرقه هذا يا اخوان؟ كيف بدنا نقتله؟ هي هون. ايوه okay من قدام هاي مش من ورا. انت ابلع. أنا اكثر واحد بكرهه هذا تبع الاسهم. okay خلاص. لسه لسه في كمان واحد هناك. هذا القارب مش تبع. بسرعة. okay ماشي يا ارنولد، ضل حدا. اي وينه؟ اي كم واحد؟ Hang on, Amicia. You're doing it. لا لا يا حبيبي بدل بسرعة بسرعة. راح ياخذك على الفاضي. ولا مات هذاك حتى. Take this. موتش هذا. ايش اخذ؟ ايوه موت. طلع هو رمى على المطفئ وانا okay ولع. هون صعبة. What do you think I'm doing? في شي هون بيلمع على الارض. okay ليش ما، يا الله ما بدي اموت تكفى. shit. okay بدي اخلص من هذا انا. موت والله كفو لوكس. Have لا لا لا، حشرت حشرت يا اخوان. يا رب في مخرج من هون، تكفى امشي. حرام. طيب في ملح صخري هون، شايفين؟ بدي اخليه يجي هون الثاني واشيله. ايوه. نار. ارمي. okay بسرعة بسرعة. لا مش هاي. خلاص سيبي سيبي سيبي. تعال انت هون ولا تعال. يلا يلا. لا بعرضك. طيب كفو كفو لوكاس كفو. لا لا انا ميت، انا ميت. بدي سهم بدي سهم بدي سهم. تكفى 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 تكفى. بسرعة. هذا وينه هو وينه؟ بديش هذا، بدي تبع. ايوه ابلع انت. كفو عليك كفو عليك لوكاس. كمان سهم. خلصنا من الكبار. خذ ام السهم. ايوه okay nice nice. كفو. انا معيش يا بيي. ارميه. okay اي والله يا ريت يا ريت يا ريت يا هيوغو، يا ريت تقتلهم لان انا تعبت والله. دقيقة ابلع يا رب. خلاص. لا اجا. اطلع يا هيوغو روح تردش عليها. ايوه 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 من اول، من اول هيك، من اول هيك. صحة وعافية يا زلمة كله. هو بيعرفش. It's over now. We did it, Hugo. Yes. Breathe. Calm down now. Let's free Arno, right? Yes. Please. Okay. Come on. Okay فكرت راح يغدر او يعمل اشي. Hugo says it was his. Okay جايب له الدرع. Nice. Okay شو هذا؟ Nice صوفيا. صوفيا. You took your sweet time. Come aboard. Okay. Go collapse somewhere. Wait. And your mother? ايه قصة طويلة. قلبي. We must go. Now. I see. I'll take it from here. You, come. احترميه شوي طيب. She's never coming back. I know. I wanted to tell her a lot of things. Me too. مسكين والله، حياته مأساة هاي يا اخوان. Everything already. حياتهم الاثنين. You were her greatest gift. She loved you the way you are, the way she made you. Okay. We will live. And we will heal. Yes. The scars? We keep them so that we don't forget. So that we can accept. Until they don't hurt anymore. كلام جميل. خلص ال chapter اتوقع. اخ مداواة جراحنا. okay شباب، هون وصلنا لنهاية الفيديو. بتمنى الفيديو يكون عجبكم. like، اشتراك، ارائكم تحت بالكومنتات، و peace.